موقفا قويا ثابتا صريحا معلنا، كما قال الله تبارك وتعالى: هو الذي أرسل نبرأ من أعداء الله. لولا فاض عدلا وبه تحيا الحياة. أيها النور الإلهي يوم ميلاد النبي. لولا فاض عدلا وبه تحيا الحياة. أيها النور الإلهي يوم ميلاد النبي. لولا فاض عدلا وبه تحيا الحياة. أيها النور الإلهي. لولا فاض عدلا وبه تحيا الحياة. أيها النور الإلهي يوم ميلاد النبي. موقفا قويا ثابتا صريحا معلنا،